نعم، هذا. هذاك voilà. الله. انا نجي نقلي اللحم ديالي. les repères اليوم راهم شوية شوية à peu près. alors شوفوا، هنا عندنا المراسم تاع اللحم، بسم الله. دائما لازم تحرقنا ساره في رمضان من الاخر، هذه باينه، هذه انا نقولها لكم. c'est le métier qui rentre. تحب. إيه، زايد. لازم زايدة تفشفش. عند la plancha. اسمعي، داخله في l'ambiance هذه. ايه، داخله في l'ambiance، تحب الاحساس. l'histoire de ساره et رمضان et طواجن، c'est ça، c'est une histoire كيما l'histoire تاع لاميا والطنيبر. هذه هي. طنيبر سلعة. نزيهة، غير l'ambiance، غير l'ambiance. الرقاد. وعلى alors هنا بركة الله. راهو تقلى اللحم ديالي. دور لنا يدين تاع طنجرتك ساره اختي. تقلى اللحم ديالي، صبري نازو. ارواحي منا. نجيب شوية بصل، سامحيني، خلي. سماح، راكي مسامحه. voilà، نجيب شوية بصل. قلت لك هادو مدارس، كل وحده كيفه، كاين une école هذه هي. اللي دير بلا البصل وكاينه l'école اللي تواسي البصل. d'accord. لا، واش راكي تخدمي لنا؟ اليوم عندك une déco. ايه، spécial رمضان. spécial رمضان. يا داك الزين. باش تعلقيها في كوزينتك. راكي en mode لعيني. راهي لاعيني. اني شوف، راني نواسي فيك، راني نعس فيك. يا نازو. فيا، عسي، عسي. صح، راه غالبك رمضان. لا، alors لا، نازو. أختي. الثوم نواسي هنايا الثوم. ايه. voilà. d'accord. alors نجي ندير الكمون. ماشي كروية ساره؟ وعلاش قطحه؟ normal، ماشي كاع des épices. voilà. لا لا. voilà، كل طاجين، كل طاجين و les épices تاعو. alors هنا ندير فلفل ابيض. سوبر. voilà. واش تانيك؟ هادو كاع ما يجوش هنا. خلاص، c'est bon، ونديروا الملح. شبحتي الطابله، الله الله، كي حبات تشمي ريحه. باش ما تقولش ما عندكش les épices. لا لا، ما عندكش في ال bol من الاخر. عطيني الماء سخون، خلينا نمرقو، نخلو هاد اللحم يطيب. alors شوفوا، انا المتوم راني حنواسيه اليوم. بعد خلينا المتوم royal باللوز، mais بصح هذا برك باش زعما نبلعطهم premier jour تاع رمضان. بالطبع والشان. mais بصح في ساير الايام نواسيوه بالحميصه. مرقي مرقي، غطي اللحم، نواسيوه بالحميصه. لا لا لا، لا، غطي اللحم. خفتك خفتك، إيه، باش يطيب اللحم. خفتك، خلاص، c'est bon، voilà. alors هنا نخلو المتوم تاعنا يطيب ونروحو ننصبوا له les boulettes. نجو نديرو la viande hachée تاعنا. هاكي حطي لي هادوما من هيه. طوماطيش نخلوها بالك وين. في ال viande hachée كي شحال نحب les réactions تاعك كي ديري هاك. شوكيتيني. alors نواسيو فلفل الكحل. ايه. نواسيو الكمون. d'accord. تعرفي دواه الكمون. bien sûr. voilà، ونواسيو هذاك الثوم اللي قعد، الملح. كرطي كرطي، راح تجري ماينه. عطينا مغرفه. هاكي ها. انا الجناب. مخلياتو كامل داخل. راني اليوم حاسه روحي عروسه جديدة عند عجوزتي. خمسكين عروس جات كاش نواسي لها. ايما ايما على عروسه وليدي الصغيور. انا bon. انا نسكت. زاكات زاكات. قولي لي. خيروها ريكا، تعرفي ريكا عيني. لازم تجيني صمون بوكمون. اواري ريكا وتنطق من جنابها، قالت يا ريكا. وولاد الدجاج وين راه؟ إيه، نسيتو دوك. روحي جيبي لي ولاد. لا لا، انت اللي ما اورغانيزيتيش كوزينتك، سمحي لي. تكلت عليكم. انا نستف، انا كنت راقده. إيه، على بالي. نروح نجيب ولاد الدجاج نعاود نولي. معليش، نجيب لك ولاد الدجاج ونجي. روحي برك. alors نكبروهم وكي يدخلوا اللحم طياب مليح نرموهم باش يطيبوا، voilà. ها ولاد الدجاج اختي. كسري لي حبيبه بحبيبه. البيض، العظمة شحال نعطي لك؟ عطي لي حبه بحبه ونشوفوا ولا نديروا معدنوسيه. imaginez 30 يوم هكا. يا اختي خلوني طيب وحدي في كوزينتي. اه تعرفي. وتقدري تستغناي علينا، تقدري تستغناي. l'ambiance تاع وحنيفه. ساره اختي سامحيني. نعم. viande hachée مشي فرشيطه. ايه. لا لا بلي. باش يشوفونا اعزائنا المشاهدين. لا لا اختي، même ما كاش كاع كيفاش، راكي erreur. يرحم والديك، حطي ديك الفرشيطه. روحي تشوفي حكي يديك اللي يعرفوا يعجنوا. ايوا، هذه اللي حبيت نلحق لها من قبل. ايوا وين كانت رايحة؟ ايوا لا لا يلا. شي ما يخدمش بيديه. ايه. دقيقة سامحوني. ايوا. voilà. انا ما نعرفش نخدم. voilà، donc عجنيها وإلا شتيها ناشفة نزيدوا لها حبيبه ولا نص حبيبه تاع ولاد الدجاج. كي تعجنيها نشوفوها الا ناشفة ولا لا. هي على بالي على بالي، ما نخافش عليك. على بالي نجيب لك تبسي باش تكوري لي فيه. غير الاعمال اليدويه. وكيفاش تعاونوا نتوما في رمضان؟ انا نعاونوا حنا، انت كي دايرة انايا الشيف راكي. يبا عطيتولي لي انا la mission تاع الكوزينه، باش من بعد كي تقولوا باللي الماكلة ما جاتش بنينه. لميا خلينا نعاونوا. راكي شاهده الشربه خلط بارد في بارد، هي اللي تنصبه، بالك من بعد تقولوا انايا c'est pas moi. شوف اني شوف. non non non، هكذاك تشهدي شهادة الزور. لا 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 لا، في موقع استراتيجي رمضان. باب المشاهدين راكم تشوفوا الا جات زقوم ولا مسوسه هي. كانوا صايبين. alors نازو جاب لي ربي لاباس. قلت لكم بلا كل مسوس، انا ما ناكلش المسوس. وندوق نفطر على جالكم. ولا على بالي. يا اسمي كيما تاع زمان، كيما تاع زمان هكذايا ولا على راس اللسان. يروحوا يشنوا فمهم كيلو ودوز. exactement. نرمي livraison اليوم، نرميو les boulettes تاعنا يطيبوا livraison. يعطيكم قلبكم تاكلوا ماكله تاع livraison. اختي حنايا ال cordon bleu. يا اختي سبنا ونبنا وجابوا جعرون خطبنا. توم voilà مليك حرجناه باللوز كما قلت لكم au lieu الحميصه، و bien sûr.